أكثر وأكبر شيء ممكن تسويه أنك توفي دينك لوالدينك، وندري أنه صعب جدا توفيه لو تحججهم على منكبينك، لكن عليك بتم وابشر ولبيه واتعب لجل يرضون وارخص ثمينك. وأولى وأغلى شخص ممكن تخاويه أخوك لوح عود ما هو بسنينك، أخوك لوك عود ما هو بسنينك، ذراك من جور الزمان وبلاويه ويصبر على مرك وشرك وشينك، وحزامك بوقت الوغى تحتزم فيه لا صاروا العدوان متحاولينك. وأفضل وأجمل شيء ممكن تلاقيه رجل على صكات بقعة يعينك، بينه وبينك طيب بسمة معانيه ولا يفرح الشمات بينه وبينك. والجار قبل الدار تبنى مبانيه، انشد قبل تنشب ويندى جبينك، الجار لوه جار حذرة جازيه حشمة من حشمة نبيك ودينك. والضيف لا من جاك رحب وحييه خله يشوف المرحبا وسط عينك، ترى الكريم معان من عند واليه يغنيك لوك غارق وسط دينك. أما كبير السن حذرة راكي يكثر على تقديره مقدرينك، ومن الأدب لا من حكى ما تعيه حلمك وصمتك يرفعك ما يهينك. وليا نصاك المبتلي لا تخليه افزع ولا تذخر وتقصر يدينك، الله عطاك وأرسله لجل تعطيه والمعطي الله قبل مدة يمينك. والطيب لا من صار في غير راعيه لا تصدم لو مات قدام عينك. وسلامتكم. صح الله يبارك.